تفضل نبدأ بسؤال كده اسمه كيف صار له ايش؟ سوق سوق فيسيولوجي ده لها 100 معنى. انا لما مختارها ده الكتب بتاعتي اسمها سوق فيسيولوجي مختارها ايه؟ سوق كلمه لاتينيه بمعنى العداله، ابغي العداله، اتمنى ان يبقى في عداله. سوق اختصار لاسم اسم ولادي. سوق لان بقى الكتب الفيسيولوجي كتير وبقى في سوق للكتب الفيسيولوجي فيها اختصارات بتاع معاني كتير. خلاص؟ خلاص.